الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله داير وبركاته. استاذ، لاباس؟ دايرة لاباس عليك؟ الله بخير هانيه؟ يحفظك، الحمد لله، الحمد لله. انتينا لاله في البيرو كنتسناو فيك. واه. تشرفينا. شرف ليا. كنتسناو فيك، ما بغيناش نمشيو للمحكمه، ما بغيناش نديرو جوج قلة تما. قلنا شرف ليا، شرف ليا استاذ، شرف ليا. واه استاذ، وانا مزاوقه فوق في التراب ديال رجليك. ما موجود، صوبنا كلشي، هو كلشي موجود. وعاد كتسناي انت. عاد قاد دعاء معايا، انا في البلاصة نكون عندك واخا يا ولدي ودي دي. اجي عندي، اجي شوف شوف، اجي عندي دابا لالا، شي ما تخرجي من الدار البيضاء الا ولتي بخاطرك. الا بقات عندك، بقات لك شي حاجة ولا هذا، احنا يعني الميل، يعني الامور غنفضيوها لك، ماشي مشكل. جاتني قاصحة. نعطيوك التزام. نعطيوك التزام بانه ما غتكون الحمد لله حتى شي حاجة خايبه، الحمد لله. اي لان هادشي الماكي في الحبس، حتى تحفة خصو يكون في الحبس. هذا المسمى تحفة اقولها، يتحمل المسؤولية ديالو وخصو المحاسبة وخصو يتقادى. شكون واضحين التحفه، شكون اللي هما اللي كيعطي هاد المعلومات وهاد الفيديوهات وكيسرب لي هاد المعلومات، وهذه اللي غير كيبدا يضرب في الاعراض ديال الناس ويشعر بهم ويقذفوهم. الماكي في الحبس، حتى تحفة خصو يكون في الحبس، باش نكونوا واضحين. حنا ما غنسكتوش على هاد الامور هادي، باش نكونوا واضحين. السي ماير، 80 مليون، فين هي 80 مليون؟ فين هي 80 مليون؟ راه انا لو بغاني شي واحد نعطي 80 مليون، نعطي 80 مليون. السي ماير، اسمح لي، بركة من العبث، الله يجازيك بخير. انا شاد 80 مليون على التنازل ديال الياس المالكي، اسمح لي، هادشي راه خطير السي ماير. فين هي 80 مليون؟ حنا اليوم ما خدينا لا 80 مليون لا حتى شي حاجة السي ماهر، راه الناس راه شوهونا. انا شاد 80 مليون على التنازل ديال الياس المالكي. الماكي في الحبس، حتى تحفة خصو يكون في الحبس. هذا المسمى تحفة اقولها، يتحمل المسؤولية ديالو وخصو المحاسبة وخصو يتقادى. شكون واضحين التحفه، شكون اللي هما اللي كيعطي هاد المعلومات وهاد الفيديوهات وكيسرب لي هاد المعلومات، وهذه اللي غير كيبدا يضرب في الاعراض ديال الناس ويشعر بهم ويقذفوهم. الماكي في الحبس، حتى تحفة خصو يكون في الحبس، باش نكونوا واضحين. حنا ما غنسكتوش على هاد الامور هادي، باش نكونوا واضحين. السي ماير، 80 مليون، فين هي 80 مليون؟ فين هي 80 مليون؟ راه انا لو بغاني شي واحد نعطي 80 مليون، نعطي 80 مليون. السي ماير، اسمح لي، بركة من العبث، الله يجازيك بخير. انا شاد 80 مليون على التنازل ديال الياس المالكي، اسمح لي، هادشي راه خطير السي ماير. فين هي 80 مليون؟ حنا اليوم ما خدينا لا 80 مليون لا حتى شي حاجة السي ماهر، راه الناس راه شوهونا.